بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، طيور بطريقة السلاكة الفلت. ما شاء الله. احنا اليوم ب22/8/2023 وما زال شغالات. الصلاة على النبي. الطريقة هاي الأكل، هاي البيض، بروكلي، ورقتين خس، 4 بيضات، وهذا الإنتاج هسه بورجي. هاي بالصلاة على النبي فرخين. الصلاة على النبي طيرة كرزية على بيض. هاي تحتيها فراخ. هاي شبشبي توجه تحتيها بيض. هذا فرخ واحد، فرخ مشمشي، بيضة، ورقة خس، شوية تمر مطحون، شوية خيار، خبز حمام. الصلاة على النبي. تفقيس جديد. زي طعم ثاني طعم مع فراخ. الصلاة على النبي مشمشي. الفراخ بالصلاة على النبي. طيرة حمراء توجه ذكرها أحمر، ذكرها أحمر. طبعا أنا بجوزهن وبعدين بفلتهن عشان ما اختلط بالمشمشي. وما شاء الله أول بطن جابت 3 سادة ولا حب متوجة، والبطن الثاني 4 متوجات. هسه بصور لكم إياها كمان شوي، سحبتين تحت جوزي. هاي بالصلاة على النبي. هذا بعض من الإنتاج. طيرة مشمشية تحتيها بيض. بالصلاة على النبي. الصلاة على النبي. هاي أمهن طبعا مسحبات تسحيب. 4 فراخ حمر متوجات. البطن اللي قبليهن 3 سادة، هذول 4 متوجات. سبحان الله. مش الصلاة على النبي. طيرة طبعا كله عاقد البيض لأنه فلت، ما بيه لا تشحيم. هاي فرخ متوج ألمنيوم. الصلاة على النبي. الصلاة على النبي. هاي فرخ، وهذا فرخ. بالصلاة على النبي طالع جديد. السلام عليكم.